السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم ان شاء الله نقدم لكم بريوش كالقطن اللي كيجي غزال ولذيذ، يولي ان شاء الله معتمد عندكم سواء في الفطور او في الكوتي. نخليكم على المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير كنحتاجو 200 ملل من الحليب، 200 ملل من الماء، 2 بيضات اللي كنفرقوهم على من الابيض على الاصفر، 50 ملل من الزيت المائدة، ملعقة كبيرة من الزبدة، 2 معالق كبار من سكر سنيدة فانيلا، ملعقة كبيرة من خميرة الخبز، قبصة من الملح، والدقيق كيبقى على حسب الخليط. كنوضعوا الماء والحليب اللي من الاحسن انهم يكونوا دافئين. كنضيفوا سكر فانيلا، سكر حبيبات اللي هما 2 ملاعق. كنحتفظوا بالملح جانبا. كنضيفوا خميرة الخبز باش تفاعل مع السكر والسوائل اللي وضعنا. كمعلومة علاش ما وضعناش الملح في هذه المرحلة هذه، باش السكر والخميرة الخبز يتفاعلوا معنا جيدا ويعطيونا مفعول اكثر. صافي كنزيدو الزيت، كنحركو مزيان حتى كنتيقنوا من داك السكر داب معنا. كنضيفو بياض البيض، اما بالنسبه للصفار فكنحتفظوا به جانبا للدهن في الاخر. صافي في هذه المرحله كنبداو نتيقنوا بلي راه السكر فعلا داب معنا، باش كنضيفوا الدقيق تدريجيا. وحنا دائما عندنا ميزاننا على حسب نوعيه الدقيق. كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي انت كتزيد فيه وهو مازال باقي ما كيكتفيش. فهاد المرحله هذه عاد باش نقدروا نضيفوا الملح. كيف ما كتلاحظوا ضفنا الملح. كنخدموا العجين وحنا دائما عندنا ميزاننا مع الدقيق. انواع الدقيق كيختلفوا، فما تضيفوش الدقيق دفعه واحده لان غادي تدقس لكم العجين. من الاحسن انكم تضيفوه تدريجيا وكتبقاو نتوما اللي كتحكموا في الكميه وفي لا تكستور ديال العجين. لان شحال ما كثرنا من الدقيق وجانا العجين مدقس ما غاديش يعطينا داك لا تكستور اللي كتجي قطني ملي كيطيب معنا في الفران. صافي ملي كنكتفي بالدقيق ديالي كتكون لا تكستور ديال العجين على هذا الشكل، كيكون كيلتصق. انا اكسبري درتو على الرخامه باش هكا تشوفوا كيفاش كيلتصق معنا العجين. في هذه المرحله هذه كنضيفوا الزبده وكنحاولوا ندخلوا ديك الزبده في العجين. واخا كيكون العجين كيتلتصق معنا ما تخافوش منه نهائيا.
صافي ملي كندخلو مزيان ديك الزبده في العجين، كنوضعو العجين ديالنا في ان بول. في المرحله كنخليوه يختمر المره الاولى، وكنغطيوه بالسلوفان على هذا الشكل، وما كنخليوش الهواء يدخل لو بول. صافي كنتركوه جانبا. من بعد ما كيختمر معنا العجين كيف ما كتلاحظوا، كنحاولوا نديغازيو داك العجين من الهواء. تبارك الله ما نقول لكمش هاد العجين كيفاش كيجي بحال الشفنج، غزال زعما. تقدروا تستعملوه في بزاف ديال الوصفات، يكون ان شاء الله معتمد عندكم. غير تبعوا الطريقه والنصائح اللي قلت لكم بالضبط، وما غادي يكون ان شاء الله غير الخير. صافي كنرشو دقيق على سطح العمل، وكنوضعوا العجين ديالنا من بعد ما كنديغازيوه. كنحاولوا ما امكن نشكلوا العجين على شكل كريات. هانتوما غتشوفوا معايا بلي العجين كيكون مازال كيلتصق معنا، ولكن حنا كنكونوا مكتفين بداك الدقيق. صافي كنحاول نمدد داك العجين على سطح العمل باش نقدر نشكل كريات. فعلا كتجي واحد العجين اللي مفشفشه وهشيشه، زعما غادي دير لكم كبدا تنبل. وهذاك هو العلامه اللي كتدل على ان قوام العجين ناجح. صافي كنحاول نشكل كريات. انا مازال غادي نقسم الكريات، كنحاول نقاد الكريات يكونوا متساويين. صافي في هذا الاثناء كانت خرجت لي العجين 17 الكره، وكنحاول نغطيهم بلاستيك غذائي، وكنخليهم يرتاحوا لمده باش عاد كنقدر ندوز المرحله اللي من بعدها. تقريبا نخليوه هنا واحد 12 دقيقه ما كاملاش. من بعد ما كنخليه يرتاح كنزولو البلاستيك ديالو، كناخد الكره الاولى اللي شكلت نبسطها على سطح العمل. هانتوما غتشوفوا معايا. كنمددها على الطريقه هذه، وكنحاول ندهنها بالزبده الحيوانيه. انا كنفضل دائما نخدم الزبده الحيوانيه لانها كتعطي لذه لاي حلويات درتوها. تيقوني كتجي لذيذه وما كتخسرش لكم الحلوى نهائيا. صافي كندروا لي العجين ديالي اللي كنكون مددته بالطريقه هذه، اللي كنصاوب شنك. صافي كنقروا لي على الطريقه هذه. كونوا على يقين البغيوش ديالنا ما كيجي لا ميدم لا حتى شي حاجه. هذيك الزبده سبحان الله كتشربها العجين.
كنتيقن ديك الاخير ديال العجين ملتصق مع بعضياتو. صافي كناخدو سكين في هاد اللحظات وكنقطع على هاد الطريقه هادي من الوسط. كيجي الشكل ديالو رائع وزوين. ما كنوصلش الفتحه ديالي حتى الفوق، وكنحاول نبسط الفوق، وكيف ما كتلاحظوا كنبقى ندير هاد الطريقه هادي كنلوي الشريطان. صافي ملي كنشكل هاد العجين على الطريقه هادي كنبدا الرولي. تيقوني كيجي غزال. هانتوما كيف ما كتلاحظوا كتجي على شكل ورده او ضفيره، وكنحطوها في الصينيه اللي كنكونوا سوا دهنينها بالزيت او كنكونوا حاطين فيها البابي كويسون. صافي كنبقى غادا تابعه الكرات اللي كنكون مسبقاهم من الاولين. كنبقى على الطريقه هذه كندهن كل كره من بعد ما كنبسطها بالزبده، غير قليلا ماشي بزاف. وكنبدا الرولي كيف ما قلت لكم في الاول. صافي وكنثبت الاخير ديال العجين على بعضياتو، كنمدد العجين وكنقطع بالسكين من الوسط، ما كنوصلوش حتى الاعلى. كنحاول نشرح لو ماكسيموم باش كلشي يفهم ويجي كلشي مبسط. ما تخافوش، هاد الطريقه راه كتجي ساهله، غير تبداو العجين وما تخافوش نهائيا. صافي كنبقاو نروليو بالطريقه هذه. علاش نبسطو الاول العجين؟ باش ما كيجيناش من الداخل مدقس. صافي كنشكلو على الطريقه هذه. من بعد ما كنشكلهم كنوضعهم في صينيه مدهونه بالزيت، كنخليهم يختمروا 15 دقيقه. من بعد ما كيختمروا كندهنهم بصفار البيض اللي كنكون وضعت فيه قطرات من الحليب، وكندردر عليهم الزنجلان، وكنوضعهم في الفرن اللي مسخن على درجه 180 من الاسفل فقط حتى كينتفخوا. بعد كنشعلوا عليه الفوق. من بعد ما كنخرجوهم كنقدموهم على هذا الشكل. كنتمنى تجربوا الوصفه، واللي عجباتو ما ينساش يخلي لي لايك. الكومنتات ديالكم زوينه اكيد كتفرحني، واللي عجبته القناه ما ينساش يشترك ويضغط على الجرس باش يوصلوا كل جديد. دمتم في رعايه الله، مع السلامه.